صحة عيدكم guys، راهو قريب العيد. ولي مرات عدار. مالك حكمها fou rire entre-temps. Ça va ça va ça va. يا خو حصلت. تعيدوا بصحة ولا هنا؟ صحة عيدك مالك. صحة عيدك. البنة 8. ان شاء الله تكون عجبتكم la recette تاع اليوم، وان شاء الله كنا خفاف عليكم، وان شاء الله تكون عجبتكم the new series تاع عادل. Bye.